مرحبا خاله. هلا يما بازه، هلا بك. شلونك بعد، زينه؟ الحمد لله زينه. امك شلونها؟ شنو امك شلونها؟ امك شلونها؟ يعني هي امك شلونها؟ وحده ما افتهمتها، تقولي لي امك شلونها؟ ها شلونها؟ افتهمتها. خاله، امك اللي ربتك، العايشه وياك بالبيت، شلونها؟ ها قصدك امي؟ اي. خو قولي امي شلونها. يلا، امي شلونها؟ ايش ما ادري انا، هي امي شلون امي؟ ما لازم خاله، ما لازم، عوفنا من امك وامي. خاله صدق، انت شو تسوين جايه من الزباله؟ ادور عليك، شو اسوي بعد غير اذب الزباله؟ خاله انا وصلت وراك وذبيتها وانت بعدك. كان انت غير ذبيتها بالقاع. لا خاله، انا ذبيتها على الارض. هي القاع نفس الارض. مو بعيده، لان اثنينهن لونهم صحراوي. زين انت وين تردين تذبيها؟ اذبها عليك، اي غير اذبها بالحاويه. خاله يا حاوي، شوف الزباله داير ما دايرني والحاويه مقلوبه. وفرحان الزباله داير ما دايرك، ما تعدل الحاويه؟ ليش اعدلها؟ ما تعود لي. شنو هي ما تعود لك؟ الحاويه. ادري ما تعود لك، بس.